العالمين. اللهم سدد أقوالهما وأفعالهما يا حي يا قيوم، ووفقهما لكل خير في الدنيا والآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا ينبغي منك كمول الغافل، ولا نحصي الثناء عليك، ولا نبلغ منتهى حمدك. لك الحمد كما حمدت نفسك، وكما حمدك أنبياؤك ورسلك. لك الحمد حتى ترضى ولله. وعلى كل حال صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.